صار هواي ننتظرك تمرنا، نذرنا لك تجي وندعي لك تعود، وعمل سكيننا وشيبنا. غيرك كذب ما يرهم الروح، ومن غيرك يسد حاجة نظرنا. يا ابن الناس، يا ابن الناس، غيرك ماكو موضوع، هلبت بالكذب شخصك ذكرنا. نسولف بيك لاخر لحظة بالليل، وترد من الصبح تشغل فكرنا. ما عنت عليك بساعة غروب روحك واشتهت تسمع خبرنا. اشقد قبلك مشوا ما سلوا الروح، ولا بغيابهم كسروا ظهرنا. البعد نيران كبرت يبخر الدموع، وبس يزود يتبخر بصرنا. منين نجيب مثلك حتى ننساه؟ ومن مثلك يعوضك لو خسرنا؟ الشبه كل 40 حكاية تنقال، وذا واحد يصح كان انتظر.